كأولى الأولويات أهدافها مشكورة القضية الوطنية الكبرى، قضية الصحراء المغربية، التي قال عنها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله في خطابه الأخير بمناسبة ذكرى المسيرة الخضراء المجيدة: فإننا إذا أردنا اختصار حصيلة 29 سنة لهذه الملحمة فإنه يحق لنا القول إن المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها. انتهى كلام صاحب الجلالة. وبالفعل فإن المغرب ولله الحمد أنجز الكثير في صحرائه، وسيواصل تنمية أقاليمنا الجنوبية من أجل إدماجها في النسيج الاقتصادي والاجتماعي، لأنها تحظى بالإجماع الوطني في إطار نهج سياسة القرب واللامركزية والجهوية، من خلال خلق وكالة إنعاش التنمية الاقتصادية والاجتماعية لهذه الأقاليم. ومن أجل تفعيل دور الأحزاب والمجالس المنتخبة والمجتمع المدني عامة في خدمة قضيتنا الوطنية الأولى، كما أكد ذلك صاحب الجلالة في نفس الخطاب، فلا بد أن تلعب هذه الوزارة أي وزارة الداخلية بتنسيق مع وزارة الخارجية دورا فعالا في توفير الملفات وكل المعطيات المتعلقة بقضيتنا المشروعة، حتى لا يبقى هذا الملف حكرا على الدبلوماسية الرسمية فقط، لأن المغرب اليوم في حاجة ماسة إلى الدبلوماسية الاقتصادية والاجتماعية من خلال العلاقات الإنسانية مع المجتمع المدني الدولي أكثر مما يحتاج إلى الدبلوماسية السياسية الرسمية الضيقة. سيد الرئيس، السادة الوزراء، أخواتي إخواني النواب المحترمين، إن المتتبع للبرامج والأهداف التي رسمتها وزارة الداخلية لا يقف على كثير من الجوانب الإيجابية، أذكر منها في مجال الأمن. إننا في التجمع الوطني للأحرار نبارك كل المجهودات الإيجابية التي تقوم بها قوات الأمن في سبيل حماية المواطنين وتعميم بطاقة التعريف الوطنية بنظام جديد يعتمد على التكنولوجيا الحديثة، مدعما بخلق صندوق خاص لهذا الغرض. ونطالب كما سبق لنا أن طالبنا في السنة الماضية تقديم كل الدعم المادي والمعنوي لكافة فئات رجال الأمن وتوفير وسائل العمل المواكبة لمتطلبات العصر. ونثمن مبادرة فتح عدد من مراكز الشرطة في كثير من المراكز الآهلة بالسكان، ومباركين فتح حوالي 22 مركزاً جديداً خلال سنة 2005. كما نأمل دعم القوات المساعدة والدرك الملكي تقديراً للمجهودات التي يبذلونها ليل نهار في سبيل استتباب الأمن والحفاظ على الممتلكات والتدخل في مكافحة آفة الجراد وغير ذلك. أما الوقاية المدنية التي تعيش على أهبة استعداد إما لإطفاء الحرائق أو لإنقاذ الأرواح في البر والبحر أو لنقل ضحايا حوادث السير، فإنها في حاجة ماسة إلى توفير وسائل العمل الكافية وتقديم الدعم المادي والمعنوي. ثانياً، السلطة المحلية. لا يختلف اثنان عن الدور الهام الذي يلعبه رجال السلطة المحلية في الحفاظ على النظام العام بمنظوره ومفهومه الجديدين للسلطة وتأطير الوحدات الإدارية وخاصة في العالم القروي، إلا أن الإمكانيات والوسائل البشرية والمادية التي تتوفر عليها جل هذه الوحدات غير كافية للقيام بالمهام المنوطة بها، ولا بد من بذل مزيد من الدعم والمساندة للجماعات التي تعرف ضآلة في مداخلها. ثالثاً، الجماعات المحلية. تعمل وزارة الداخلية من أجل دعم الاستقلال المالي للجماعات المحلية وتعزيز مواردها في منظومة الإصلاح الجبائي المتوقع، إلى جانب إعداد القوانين والمراسيم المنظمة لمحاسبة هذه الجماعات في إطار من الشفافية والديمقراطية. إلا أن مشاكل هذه الجماعات
تكمن في قلة أو انعدام الموارد الذاتية لها، خاصة المتواجدة منها في العالم القروي. ومع ذلك تطالب من طرف جل القطاعات الحكومية أن تكون كشريك في تمويل المشاريع ذات التنمية المستدامة، الشيء الذي أثقل كاهلها وأصبحت عاجزة عن أداء حصصها في الكهرباء القروية والماء الشروب والطرق وغير ذلك من المجالات التي تنتظرها كتطهير السائل والنفايات إلى غير ذلك. لذلك لا بد من إعادة النظر في المعايير المتبعة في توزيع حصص الضريبة على القيمة المضافة باعتبار هذه الموارد باعتبار هذا المورد الأساسي لهذه الجماعات إذا أردنا أن ننهض فعلا بتنمية العالم القروي. وخلاصة القول فإن مهام وزارة الداخلية كشريك لباقي القطاعات في إنجاز وتدبير المشاريع ذات الشأن العام المحلي تستحق الشكر والتقدير. في نفس الوقت نطالبها نحن في التجمع الوطني للأحرار كما نطالب باقي القطاعات بالتقليص من ميزانية التسيير ودعم ميزانية الاستثمار. رابعاً، قطاع التجهيز والنقل. سيد الرئيس، السادة الوزراء، أخواتي إخواني النواب المحترمين، إن قطاع التجهيز والنقل من أهم القطاعات الأساسية باعتبار مهامها ودورها في تعزيز وتحديث البنيات التحتية، إلا أن الميزانية المخصصة لها برسم السنة المالية 2005 أعتقد أنها كافية رغم أن ارتفاع الجانب الاستثماري منها بنسبة 72%. ومع ذلك فإننا نسجل بارتياح إنجاز المشاريع الكبرى ذات الأولوية كميناء طنجة المتوسطي والطرق السيار والربط السككي وإصلاح نظام النقل بمختلف أنواعه من أجل تطويره والرفع من مردوديته، وكذلك الرفع من وتيرة بناء الطرق في العالم القروي في شطرها الثاني. في مجال الطرق، إن جل الاعتمادات المخصصة لهذا المجال في ميزانية 2005 مخصصة للتقوية والإصلاح والصيانة وتوسيع بعض المحاور وإعادة بناء المنشآت الفنية، بينما اعتمدت الوزارة في توسيع شبكتها الطرقية كبرنامج لفك العزلة عن العالم القروي. أقول اعتمدت على المقاربة التشاركية مع المجالس المحلية والمجتمع المدني بنسبة حددت وطنيا في 15%. وفي هذا الإطار لا بد من التذكير بما أشرت إليه في قطاع الداخلية من كون الجماعات المحلية ذات الموارد الضعيفة لا تستطيع أن تدخل في مقاربات تشاركية كثيرة، فلديها حصص متأخرة في الكهرباء القروية والماء الشروب وما إلى ذلك من المقاربات التشاركية ذات الصبغة الاجتماعية. لذلك نطالب في فريق التجمع الوطني للأحرار بإعادة النظر في تخفيض نسبة مشاركتها إلى 10% وإنجاز قيمة 15% كأشغال في مقاربة مع المجتمع المدني وتحت الإشراف التقني لمصالح هذه الوزارة، لأن تدخل المجتمع المدني سيساعد على تهيئة وتوفير الموارد المادية والبشرية مع إذكاء روح التويزة المعروفة لدى المغاربة أجمعين. سيداتي السادتي، في مجال الموانئ تتوفر بلادنا حاليا والحمد لله على 29 ميناء متنوعة في تخصص استعمالها، كما تنوي الوزارة إنجاز الشطر الأول من ميناء بوجدور الذي سيعزز ولا شك اقتصاد أقاليمنا الجنوبية. إلا أن الإشكالية الأساسية التي تطرح في هذا المجال كثيرة نريد أهمها أولاً في قضية التدبير عن طريق المكتب الوطني لاستغلال الموانئ الذي لم يعمم على كافة الموانئ، خاصة منها موانئ الصيد البحري. وفي نفس الوقت أعتقد أن خوصصة هذا التدبير من شأنه أن يخلق تنافساً شريفاً وموارد جمة لفائدة الدولة على غرار خوصصة كثير من المؤسسات الشبه العمومية. ثانياً، إن معالجة الترمل الذي يعوق استخدام بعض هذه الموانئ بطريقة مقننة تعرقل ولا شك استغلال هذه الموانئ، وبالتالي تحول دون تشجيع الاستثمار.
لذا نحن في فريق التجمع الوطني للأحرار نطالب بخوصصة هذه العملية، كذلك بفتح مجال تنافسي في استغلال هذه الرمال بطريقة عقلانية مبنية على احترام كنانيش التحملات، وستمكننا لا شك هذه الطريقة من تقوية ودعم موارد الدولة من جهة، وبالتالي تشجيع الاستثمار العمراني عن طريق تمكين المستثمرين في هذا المجال من الحصول على الكميات الرملية بدل جلبها من أنحاء شتى وبأثمان باهظة. ثالثاً، في مجال النقل، لقد نجحت خطة الوزارة في تنفيذ مقتضيات إصلاح قطاع النقل والطرقي للبضائع تبعاً للقانون رقم 1699 والقاضي بتأهيل مقاولات النقل العاملة في هذا المجال، ونقترح على الوزارة أن تنهج نفس الشيء في مجال نقل المسافرين بعد الدراسات والتمحيص للجوانب الاجتماعية، خاصة منهم ذوي الدخل المحدود، من أجل وضعهم في مقاربة تمكنهم من الحصول على العيش الكريم، لأن كثرة رخص النقل والشبهات التي تحوم حول الحصول عليها تفرض علينا جميعاً أن نعمل من أجل إيجاد حل سليم لهذا القطاع دون إفراط ولا تفريط. رابعاً، النقل الجوي، بدأت الوزارة مشكورة كذلك في تحرير هذا القطاع، وذلك بالسماح لبعض الشركات الأجنبية لنقل السياح من وإلى بعض المدن المغربية والأوروبية بالخصوص، ونحن في فريقنا نثمن هذه العملية، راجين فتح المجال لشركات أخرى للنقل الجوي داخل المملكة وبأثمان مناسبة تشجيعا للاستثمار وللسياحة الداخلية. كما نطالب الوزارة باعتبارها الوصي على شركة الخطوط الجوية الملكية أن تراجع أثمانها، والتي هي في تصاعد مستمر رغم شعورها بالمنافسة. النقل السككي، عملت الوزارة من أجل دعم هذا القطاع وتحسين الخدمات لفائدة مستعملي النقل السككي، ومن أجل فتح باب المنافسة أيضاً، فإن تطبيق القانون المنظم للشبكة السككية الوطنية وتدبير استغلالها، والذي يرمي إلى تحرير النشاط السككي وتغيير الإطار المؤسساتي للمكتب إلى شركة مجهولة الاسم. ونحن في فريقنا، أي فريق التجمع الوطني للأحرار، نثمن ونبارك هذه المبادرة، ملتمسين من السيد الوزير توسيع وتمديد السكك الحديدية بطرق عصرية من مراكش إلى الجهات الأربعة، جهة سوس ماسة ضرعة، جهة قلميم السمارة، جهة العيون بوجدور، وإلى جهة وادي الذهب القويرة، وذلك في أقرب مخطط حتى لا تحرم ساكنة هذه الجهات من الخدمات المربحة لهذا النوع من القطارات أي TGV. السيد الرئيس، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمين، احتراما للغلاف الزمني المخصص لمداخلتنا سأكتفي بهذين القطاعين الهامين، رغم أن الملاحظات والاقتراحات التي أدلينا بها فإن فريقنا سيصوت إيجابا لفائدة الميزانيات القطاعية بحكم انتمائه للأغلبية ومشاركته في الحكومة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للسيدة النائبة